يقول لي خش. محمد، محمد، وهذا شو قاعد؟ ابوي، شو مالك ابوي؟ وروح جيب لي. ذهب شارب ابوي. ابوي، انت مو عزتني بعد ما تشرب ابوي؟ ايش، عوفنا من هذا الحكي، روح جيب البطل بالثلاجة، امشي. ابوي، ابوي، كافي والله، دمرك هذا الشرب ابوي، كافي كافي، امي ما راح تقبل علي. امك؟ إيه، ابويا، امك دمرتني امك. هذا الشرب ينسيني امك، وامك ما تطلع من دماغي. هسه انت عوف الحكي، قوم جيب لي الشرب، قوم. صار ابوي. قوم ابويا، راسي راسي ظل يأذيني. يا وصح. أبويا، تستفاد من عند ابويا، والله دمرك هذا الشرب، دمرك ابويا.